بالصحة والراحة عشاكم. هذه سلطة ما شاركتهاش معكم حيت السلطة ديال الروز مشاركها معكم. عندي الخضرة مسلوقة والدنجال مشوي، شوية الخس والزيتون. نتوما وبالنسبة للدجاج وبوطيطوس، بطاطا عادية حتى هي راه فايت لي مشاركة معكم. شاركت معكم غير الطبيله ديال ليلة القدر. وعندي السفه حتى هي راه مشاركاها معكم. وعندي هنا ال flan بال dessert حتى هو كيجي زوين، سبق لي وشاركته معكم. وعندي هنا حلوة la crème، صورت لكم فيديو من بعد نلوحو لكم. هاد الحلوة فيها بيضة وحده كتجي زوينة، وبالصحه والراحة.